سيدي بارك الله فيك. الريف الاصل. هذه في الناظور الناظور الناظور. مليح حسان يا خويا. الحمد لله سيدي، الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. هاد العائله ديالي كلشي كيبغيك، كلشي كيتبعوك فوقاش ما كاين شي جديد. لا لا يخطيك، وراه والله هذا من دخل لنا الناس ديال الناظور، وانا راه عندي العائله بزاف في الناظور ونسابنا والله. كلهم من... وانت عارف بلجيكا تبارك الله كلشي صحابنا تيما الناظور Sofiane, viens, viens parler avec deux, viens parler avec deux. Allez, s'il te plaît, allez, allez, ça fait plaisir, allez, allez. Ah, يا بنتي. Salut, ça va? Il parle français, hein. Il parle français, allez. Salut, Bonjour. ça va, tout va bien? Oui, ça va. Ça se passe... Comment tu dis, sinon? قلت لها واش ça se passe bien en Belgique? Les études, Oui, ça va. super عليكم. سيدي شكرا اخويا الدوزي، بارك الله فيك، ما نتعطلش عليك، راه عندك الناس غادي يطلعوا. شكرا بزاف. بدك تسلم لي على العائلة كاملة. بارك الله فيك اخويا الدوزي، بارك الله فيك حتى بارك. عملت فيك حتى النظرة. الله يا ودي، الله يا ودي، مرحبا بك مرحبا بك. هاني ساعة الله يحفظك. سعيدة، شكرا بزاف شكرا بزاف. علي بسلامة بسلامة بسلامة. هشام. Ça, il va lancer authentique. سيدي هشام حاج الدوزي كي داير كي حبيبي؟ داير خويا؟ لاباس عليك؟ عليك؟ صافي شفتك انا وليت مزيان صافي. الله يحفظك، الله يخطيك، مبروك الله عليك يخطيك. مبروك عليك الموسيقى الجديدة، ميرسي بوكو، الله شكرا يكمل بزاف. عليك بالخير، قديما متألق كيف العادة. الله كي- يخطيك، نهار كبير هذا. كيف العادة، الله وديما يخطيك، ديما الفوق. شكرا الله بزاف، يحفظك وصافي من الله حرام. بليزير راك. افيك بليزير بيان يا سور، ربي راك امين. عارف ديما الله انا يخطيك. كي داير وكنتسناوك العائلة في مزيان؟ بلجيكا. صافا الحمد لله. ان شاء الله توب بيانتو. صافا. برون سون دو تا، صافا تو وخليك بيان. مع لي فانز ديالك بخير. توب بيناتنا الله الو. يحفظك. الله الزين. تشاو سلام. تشاو سلام. حبيبي تشاو. داكور. ناس احبابنا تبارك الله بزاف اللي بغاو يطلعوا. شحال بقاتنا 13 دقيقة باش نحطوا الأغنية إن شاء الله. في هاد 13 دقيقة غادي نحاولوا نطلعوا عدد كبير من الناس باش تتاح لهم الفرصة أنني نهضر معاهم. تحية ممتازة، تحية الناس تازة. لا ما طلعش هذه. اوكي هذه ما بغاتش تطلع. دابا كتطلع شي واحد كتسنى كتستنى غادي تطلع دابا. السلام السلام عليكم. عليكم. كي داير لاباس سلام. عليك؟ من قبيله وانا كندعي كنقول يا ربي طلعني يا ربي طلعني. نهار كبير هذا والله القاسم، نهار كبير. شكرا بزاف. كي داير انت؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. انا فانز ديالك من كنت نهار صغيره من قنيطره. نهار كبير هذا. تحية الناس قنيطرة. ربي يخليك. قبيله شفت واحد ستاتي ديالك وبنت لي بحال مهديه، كنقول لي يمكن تكون مهديه هذه. شنو هو؟ ما سمعتكش مزيان. واحد الفيديو كنتي حاطه في ستاتي قبيله. ديال اش الفيديو؟ شنو فيه؟ آه، كنتي دايز في الطريق وبنت لي بحال شكل ديال مهديه، كنقول لك ما دوزي جا قنيطره. لا لا، الرباط ماشي مزيان. الرباط. بحالو ياك كي داير انت الجو؟ مزيان عمرك كبير. لا بس. كي داير الجو عندكم مزيان؟ مزيان الجو مزيان، حنا قراب المدينه شويه، مره اه، الحراره مره البرد، الجو متقلب. مهدي عزيزة عليا في الصيف كتكون زوينة.
اجا مرحبا بك، نهار كبير هذا اللي نتلاقى بك والله ان شاء الله شي نهار ان شاء الله. ديما شكرا. كنبغي نجي ولكن الدورو بنت الليل نسافر وحدي. مش ايوا ان شاء الله تجينا الفرصه ان شاء الله ونديروا لكم شي حفله ان شاء الله في المهديه ولا في خنيطره، غادي يكون نهار كبير هذاك. ان شاء الله. شكرا بزاف، تهلاي في راسك. خميسات قالت كاع ما دويتي عليها. الناس ديال الخميسات بيان سور، فخبارك ما عمرك زرنا الخميسات؟ لا هي جامي زرت الخميس، باقي لا الخميسات مازال ما زرتها. ان شاء الله نقدروا نزوروها شي نهار، الا عرضوا علينا الناس ديال الخميسات نجيو. اولا شوفوا شي واحد شحال باقي لنا ديال الوقت باش نطلقوا الكليب، بقات 10 دقائق. مستعدين تشوفوا معنا الكليب؟ بقات 10 دقائق ان شاء الله. معليش نقدروا نزيدوا شويه، طلع شي واحد ولا نشوفوا الناس ديال فيسبوك. دي جي نبيل دي جي نبيل ان شاء الله غادي نكونوا معاك في طابي روج لو ميركودي 10 ان شاء الله غادي نكونوا معاك في طابي روج. كام 20 22 ان شاء الله sur Radio France Maghreb 2. ناس باري ان شاء الله، ناس فرنسا كلهم موعدنا ان شاء الله لو 10 mercredi sur les ondes Radio France Maghreb 2 avec DJ Nabil sur Tapis Rouge. ما تنساليش الناس ديال اسفي. شكون بيان سور الناس ديال اسفي هما على راسنا. سيدي خالد زوين طلع حتى يدير لهم جواعر والله الا جواعر. طلع طب غادي يطلع يطلع عرفت عرفت بالله. السلام عليكم. سلام. عندك مشكل جا الريزو ديال الويفي راه كيتقطع. السلام عليكم. عليكم السلام. صافا بخير؟ صحة مزيانة؟ عندها بخير؟ مشكل عندك مشكل ديال الحمد الكونيكسيون؟ لله. صح وانا كنصيفط لك ميساج طلعني شرف كبير ليا نكون معاك. مرحبا بك مرحبا بك. عندك مشكل ديال الكونيكسيون؟ راه عندك مشكل ديال الكونيكسيون. قمع دقيقة. طلعني لا خصنا نشوف حيت لنا ميساجات كيطلعوا بسرعة. كيطلعوا خصنا نعاودو. فاطمة مراكش، تحية الناس مراكش بطبيعة الحال. شو الناس ديال فيسبوك؟ تحية من بركان. الله يا ودي الناس ديال بركان. تاونات، لا تاونات جامي زرتها، نتمنى ان شاء الله نزورها. تحنا الفرصة ان شاء الله نجيو نزورها نشوفوا كي دايره تاونات والناس تاونات بطبيعة الحال. بوسكورة. قلت لك مشيتي سيدي افني جاوب. سيدي افني درنا فيها حفلة شحال هذه 3 سنين؟ درنا فيها 3 سنين ولا 4؟ شي 4 تقول هذه واحد 4 سنين درنا حفلة كبيرة في سيدي افني. الناس سيدي افني الله يعمرها دار، خصكم تعرفوا بين خيرة الناس وناس الكرم. رحبوا بيا بزاف بزاف بزاف، وناس رجال تبارك الله عليهم. وهذيك من بين الحفلات اللي انايا بقيت عاقل عليهم، لان الصوره اللي خديتها على سيدي افني صوره جميله بزاف، ومن بين الحوايج اللي انايا
وقعوا لي في حياتي هو انني وفي المشوار ديالي الفني بطبيعه الحال هو انني جيت لافني ودرت حفله، ونتمنى ان شاء الله تحت لي فرصه ونرجع لسيدي افني. بخصوص الاقاليم الصحراويه الجنوبيه يعني كيكون عندها واحد الطابع خاص وكيكون عندها واحد النكهه خاصه. برو خالد Wallace, viens sur Instagram. غير اللي دخل خالد اوه le big boss. برو العزيز، واش راك صاحبي كي داير؟ والله لا توحشك، لا انت لا قادر. Je vais te dire deux choses. واخويا Ce que j'aime bien chez toi, je le dis toujours et je le dis devant tout le monde, the one and the only Douzi. J'ai vu la catastrophe du clip, si tu as fait un excellent travail et pourtant tu es parmi les rares artistes au Maroc qui حاولوا يجمعوا ما بين l'acting في الكليب ديالو و une chanson. برافو عليك الدوزي. et شوف وهاد لي جيست اللي كدير pour les femmes تحسب لك. لا Tu es très intelligent. شوف تبارك الله عليكم, vous êtes les meilleurs. لا انت لا قادر لا toute la team, vous êtes les meilleurs. شكرا بزاف وراك عزيز. شوف راك tu es le grand amour اخي. لا انت لا قادر. لا يخطيك. شوف ما تنسانيش غير الوالده سلم لي عليها عافاك. الله يحفظك وراك عزيز وغالي ولوف يو برو. خليك مع لي فان ديالك والعائله ديالك. شكرا حبيبي. لا يخطيك. شكرا. تهلا في راسك حبيبي. سلام. تمام. Wallace, t'es où Wallace? T'es où? Attends sur moi Wallace. Wallace, c'est un cas exceptionnel Wallace. Et il est où Wallace? Wallace, renvoie-moi un autre message s'il te plaît. Ah oui, il est là Wallace. Il est là. Le phénomène. Je t'ai attrapé frère. Où est mon gars? وافين وين اخويا ما ولا؟ صافا ça fait plaisir اصاحبي. دير لايف في لي دو واعر. Ça se passe كي دايرين؟ فين تشو؟ بلجيك؟ انا شو غابه وانت فين؟ ابيجان؟ ابيجان خويا ابيجان. حنا هنايا ما عندناش كورونا. دوزي والله. شوف je suis monté dans un taxi il y a واحد 10 jours. التاكسي قلت ليه comment ça se passe ici كورونا. بغيت نعرف comment les gens ils le vivent حيت انا je suis beaucoup à la maison, j'écris beaucoup داكشي. قال لي bon corona en tout cas on a entendu mais on n'a jamais vu. هما راه عندنا 2000 cas par jour. قال لك on n'a jamais vu. Il faut qu'il la voie pourquoi. Oui exactement exact. خصو يشوف شي حاجه خضراء كتجري باش يقول ها كورونا كاينه. Ça va, tu vas bien? Comment il fait chez vous? Il fait beau? il fait indécis كل نهار ونهار. فهمتي دي فوا هذيك تاع لا ميتيو بعض المرات كتوصل في الاخبار في الليل كتقول لنا je suis désolé j'avais dit qu'il allait faire chaud mais il a plu. On comprend vraiment rien à ce pays. C'est comme ça. واش نطلع اليوم ولا ما نطلعش في السولي؟ سي سا. شوف عندنا حنا هنا واحد العقليه في شكال. يا با دو واحد جي في ان سبيكتاكل il y a 2-3 jours. واحد جوج الناس اللي لابسين الماسك هذوك اللي اوتور كيشوفوا فيهم بحال هما اللي ما عندهمش الحق. علاش لابسين الماسك؟ زعما ils sont pas nos. Exact. Je suis venu à Abidjan. J'étais en tournée et je suis venu en 2005. Ah ouais, oui, bien sûr, je m'en rappelle. Et tu vois là où il y a la lagune? Il y avait, à l'époque, c'était Hôtel Ivoire. Il y avait une tour, il y avait un hôtel là. Exactement. Il est toujours là? Ah, mais c'est devenu le Sofitel. Ah, c'est le Sofitel, d'accord. C'est l'un des plus grands Sofitel d'Afrique. J'ai passé des très très bons moments à Abidjan à l'époque. Ouais, franchement, c'est ici, la vie est belle. Mais attends, j'ai vu des trucs de dingue. Franchement, là, il y a des trucs de dingue à تشوفهم كل نهار. هنا والله العظيم. واحد النهار je suis arrivé à la maison, je voulais travailler, d'accord? Donc à l'entrée, العساسين اللي في l'entrée ديال la concession قلت لهم عافاكم راه غيجي واحد السيد لعندي قولوا ليه que je suis pas là. Je dois travailler وإلا جا غيبرزني خلي بغيت نخدم قول ليه que je suis pas là. قال لي c'est le monsieur qui est grand là non.
قلت له écoute on s'en fout de comment il est. اي واحد غادي يجي يسول عليا قول ليه ما كاينش، هو يقول لي داكور مي سينو سي با لو غرو كي على 206. قلت له frère on s'en fout. قلت له شوف peu importe شكون اللي جا غادي تقول له ما كاينش. Je te jure Douzi, après 15 minutes il a tapé à ma porte avec le mec que je voulais pas voir. قال لي patron c'est lui là. لا بعاد. besoin d'écrire des sketchs. عندك كل شيء تما. Mais oui, bien sûr. Ils sont extraordinaires. Ils me donnent de la matière. Voilà qui me drive. Ils sont très très cool. Moi j'adore. Moi quand je regarde tes sketchs, voilà, c'est pas parce qu'on est amis que je te dis ça ou là je te jette des fleurs. Mais wallah c'est du vécu. Anna, je l'ai vu. Tout ce que tu racontes, je l'ai vu en Afrique. C'est vrai, wallah, c'est vrai. Je me rappelle des bons souvenirs. Et à part tout ça, je suis un grand fan. Je suis fan de tout ce que tu fais. Oh, tu adores, ça me touche. C'est moi le fan, arrête. C'est moi le fan. Wallah, j'aime ta spontanéité. Oh, ça me touche énormément, surtout venant de toi. C'est le grand Douzi. On doit se voir. On a grandi avec tes sons. Ça, tes sons. Tu sais qu'il y a des Ivoiriens qui connaissent Mani Zafan. Ah bon? Oui, attends, mais je vais t'envoyer un jour une vidéo. Ouais, bon, il dit pas toutes les paroles comme il se doit. La mélodie est mais moi, je me rappelle quand j'ai fait la soirée à Abidjan, il y avait beaucoup d'Ivoiriens. Il y avait peu de Libanais, un peu de Libanais, mais il y avait 3-4 Marocains facile, c'est tout. Le reste, c'était des Ivoiriens. Les Ivoiriens, ici, ils t'aiment beaucoup, ils t'écoutent. Je me rappelle quand tu étais venu, on partait à l'école, enfin, on partait vers l'école, on séchait beaucoup des cours. Et je voulais venir te voir jouer. Et le Walid, je crois que c'était en 2005. Je devais être en seconde ou un truc du genre. والوالد حصل عليا واحد الكذبه خايبه وقال لي ما تمشيش حيت دابا هو يفولي رونكونتري مون ديريكتور et s'il rencontrait mon directeur c'était pas bon pour moi, tu comprends, parce que il allait apprendre des trucs sur moi qu'il savait pas. C'est le compte rendu خايب. Donc باش عرفتي شو دوزي, je sais pas si tu t'es déjà sorti d'une situation en montant. قلت لي عرفتي راه j'ai sorti le plus gros mensonge de l'histoire. قلت لي الديريكتور ما تقدرش تمشي تشوفه حيت مات. وايماجين الدوزي شنو داز ليا من دماغي غنقول ليه غير مات. والوالد صافي قلنا لك ما تسير تنعس tu le connais pas. مشى شرا الورد غادي عند الديريكتور بالورد المدرسه بالورد باش يبريزونت سي كوندوليونس لا ديريكسيون بور لو ديريكتور اللي مات حتى بان ليه الديريكتور. صافي تما عرفت راسي مت. وحق الله دخلت جو توجور دوزي شي رونتر على لا ميزون حطيت السجاده بديت كنصلي. تكوني داك لو فات اللي كتصلي باك ما يقد ليه يهضر معاك اللي يغوت عليك اللي يضربك حيت كتهضر مع الله في ديك الساعه. ديك الساعه انت سي اونتر توا اي ديو. تشوا اخويا جا شتو غادي بالورد راجع بالعصا. هرب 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 هرب. بقيت كنصلي الليل كامله. الله يخليك. الوقار كبير هذا. شوف دافع الوالده والوالد العائله كاملين. الله يحفظك. صافي tu dois lancer le clip. On est là pour toi خويا. lance le clip. On va lancer le clip maintenant. الله اللي في راسك. بيزو خويا. تشاو. السلام عليكم. تسمحوا لنا الناس اللي يسمعونا نهضروا فرونسي لان والاس كما تعرفوا كبر في ابيجون كبر في ساحل العاج دونك لغتهم الرسميه هي الفرنساويه. ايوا داكشي كيكون غالب على الله يحسن العون. شحال الساعه دابا عبد القادر؟ نطلقوا الكليب ولا باقي عاد شويه؟ قال لكم عبد القادر غادي نزيدوكم واحد 5 دقائق نشوفوا نطلعوا واحد ولا جوج قبل ما نلونسيو الكليب. شكون باقي معايا هنا؟ شوف معايا بحال ولا نكون نسيت شي واحد. زيد شوفوا وسام الحفظ. استنى نشوف انا شو هاد حتى حاجه. طام هادو ما كيبانوش. الناس ديال الفيسبوك السلام عليكم. سمحوا لنا نسيناكم. ايكو جا الباترون.